صباح حلو حتة على احلى عم في الدنيا. اتقلني يا مجد دلوقتي. عايزك تنزل معايا دلوقتي بسرعه. مش هينفع، انا عندي ظروف خاصه جدا. يا عم استنى بس، البنت تفاحه جالها عريس لقطه تحت، ابن حلال ومعاه فلوس، عايزك تنزل معايا عشان تقنعه. اصل بصراحه انا واخد حبايه ضغط. وانت من امتى عندك ضغط؟ لما بشوفك بيجي لي الضغط. يا عم استنى بس، ده انت الكبير بتاعنا اللي بنلجا له في حل مشاكلنا. اصلك انت مش فاهم يا حاح، انا نفسي مزنوق ومحتاج لاي حد الجأ له. طب ما تلجأ لنا. الجأ لنا انا وتفاحه ونتلم في حضن بعض ونبقى اسره واحده. حب ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه مش ده الحضن اللي انا كنت مستنيه؟ ايه ده يا عم في ايه؟ ايه؟ بسم الله ما شاء الله. ايه؟ ده انت زي البوم، ده انت زقتني زقه جامده قوي وضغطك عالي وواطي وسخن. ايه في ايه؟ الله يطمنك. صحيح؟ بس بص عاوز افهمك حاجه، انت واختك شوفوا لكم اي حد بقى يتحشر بينكم، ما تحشروش راجل حزين زي بينكم. حزين؟ حزين. بيره وشموع وربع اللحم وضغط عالي وواطي وحزين، امال لو فرحان كنت هتبقى عامل ازاي؟ بقول لك ايه؟ ثلاثة بالله العظيم انا ماشي من هنا الا رجل على رجلك عشان اقابل العريس تحت. استنى طيب. يلا بس تعالى. استنى. هتاخدني كده هتجرني على بلا وشي اغير هدومي؟ طيب. طب روح غير بس بسرعه. طيب. يا رب الحقوني الحبايه ما يروحش. كح على ايه؟ ما خلاص. دي شكلها تعبانه قوي يا عم. ايوه هي تعبانه وربنا مش كاتب لها الشفا. لو سمحت يا ست مفيش دكاتره هنا، معلش. هو كان فيه بس راح مشوار غصب عنه، احتمال يفتح بعد ساعه. مفيش دكاتره هنا ومفيش حد هيفتح. يلا يا ست بطلي كحه قرفتينا. ايه ده يا عم؟ دي شكلها هتموت خالص. هي كانت هتموت بس كتب لها عمر جديد. ايه حلوه البراندة؟ هايله. خش جنبي نسيبك. اتفضل اخويا. خليك انت جنبي. ريحي رجليكي عشان ما تنملش. معلش العروسه متاخره شويه عند الكوافير، زمانها جايه. الله زي القمر. والله ما حد قمر غيرك انتي. ممكن اعزمك على سينما ميد نايت؟ ميد نايت؟ بلاش، نخليها حفله تسعه. اقول لك احنا نطلع عندي فوق، انا مشبر ازازتين بيره وبسخن ورقه لحم على شويه لب وسوداني وننزل على طول على السينما كارهين بعض، ايه رايك؟ لا لا لا، انا عايزه اتفرج على بقيه الشقه، مش وقت. شقه مين عدم المؤاخذه؟ الشقة دي اللي هيتجوز فيها ابني. الشقة دي بتاعتي ومحدش هيتجوز فيها الا انا. يا نعم، انا هتجوز في الشقة دي وانا عاجبني العيلة، عايز اتجوزها. وانا كمان حبيتها من اول نظرة عشان طبيعية يا بيه. حاحا جوزاني. وانا كمان عمي وماشي مأذون حالا. يلا خلي المأذون في الميد نايت. ميد نايت ايه؟ انت رايح تجيب كيس فشار؟ ايه يا عمي؟ مفيش جواز يا عم الحاج. يلا توكل على الله. ايه ده يا عم؟ يلا خليك حاحا ولا بتاع. يلا يا ست مع الف سلامه، بره من غير مطرود. اونكل اول المطرودين انت يا عمي، توكل على الله. يا مامه العريس توكل على الله، وانت بقى ورحمه امي لو وقع لك صف اسناني. ولا زعل نفسك، امسك.